إذا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن معكم في جولة نحو مدينة سعيدة، مدينة سعيدة العريقة، وفي ضيافة الشاعر والأديب رشيد مسكين الذي استضافنا وأبى إلا أن يأخذنا في جولة بسيطة نحو بعض معالم هذه المدينة العريقة. إذا أترك حتى لا أطيل، أترك الكلمة لصديقنا ومضيفنا رشيد مسكين. اولا السلام عليكم ومرحبا بكم هنا في بلاد سعيدة، مدينة العقبان. مدينة عقبان. عقبان. مدينة عقبان، وهي سعيدة من بلاد سعيدة. من بلاد سعيدة. سماها الأمير عبد القادر إبان الثورات ضد الاستعمار الفرنسي. كانت هنا قاعدة عسكرية في غابة العقبان، تجاوزا في المخرج الجنوبي للولاية. وهنا نحن هنا في بوابتين، أهم بوابتين باب تيارت، والبوابة الثانية باب معسكر. إذا باب تيارت باب معسكر الجهة الجنوبية أو المقابلة. فكما نلاحظ في هذه البوابة لافتة ماذا دون فيها. هذه اللافتة تقول: في يوم 2 ماي 45 900 ألف في هذه الثكنة رفض مناظرو حزب الشعب الجزائري الخضوع لمجلس المراجعة الخاص بالخدمة العسكرية في الجيش الفرنسي، ونظموا مسيرة تمرد علت فيها شعارات تحية الجزائر الحرة، أطلقوا سراح مصالح الحاج وتم توقيفهم وسجنهم. كما نلاحظ فوق تاريخ 1857، هذا تاريخ بناء إذا تاريخ بناء البوابة كما تشير اللافتة. نلاحظوا المعمار هذه البوابة. تفضل. يجدر الإشارة بأن هذه البوابتين كانت في حالة لا يرثى لها، حيث قام المختصين بترميمها. نجح الأمر ورمموها وهي قائمة لحد الآن. إذا شكرا نذهب إلى رشيد مسكين ونذهب إلى بوابة أخرى ومعلم آخر.